هيك من هاي المغارات كلها ملحقة يعني تصور الكود من بعد دخل. صور عادي. اياد كيفك؟ دوري عندك يا عاصم. اللي صعب يصور على 4 دقائق. إيه كنت ما بحبش الكاميرات تشتري. الكاميرات تشتري وتنفذ تموت. ضلك حامل كاميرا بيدك مش stand مصيبة. احنا هو بيلا صير اجيب انا stand، انا مستعش في التاكسي. احلى شيء stand. ليش ضلك واقف الكاميرا ايدك تنشل الواحد؟ صور يا شو وقت صور عمي؟ شو وقت صور؟ مش على العمل. ولكن الناس تمشي مهمة. خلي خلي هالمرة حرام تبين.